أصدقائي، اليوم سنلعب لعبة المدرسة الشريرة، لكن قبل أن تبدأ هذا الفيديو اضغطوا like واشتركوا بالقناة. هي المهمة هي بحفلة Such a fabulous job done by yours truly. مزينة كل البيت Francis will وحتى be so impressed with me. عاملة يعني هاي الشجرة كريسماس. نحن مهمتنا اليوم نجيب هيك قنابل، والقنابل نلونهم بلون ذهبي ونستبلون بهدول القنابل. Wow wow، شوفوا كل هذا التزيين الرائع. عجبت ضلت المدرسة سنة سنتين زين، والله ما بعرف، يمكن سنتين ضلت المدرسة. Wow سنتين. تعالوا هذا ناخذ القنبلات، لكن أول ما نفتح الباب أنا بجي من هون دائما. ما تقولي لي بتشوفني، ما بشوف. ننزل على الأرض نجيب هدول شفتوهم لما جبناهم بنروح على غرفة التماثيل. لا لا يا غبية، أنا جوا بيتك. والله غبية غبية، والله ما بريء. من وين جاي الرشا يا غبية؟ اطلعي وفرجينا حالك، اليوتيوب كله عم بشوفوكي، عشان ما في داعي. لا لا لا. I election you never. Wow ثلج. لا لا لا، أنا بلعب بالثلج كتير، أنا بحب الثلج كتير. لا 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 لا، نستنى المدرسة شريرة تروح تحت. لا لا لا. Wow عن جد شوفوا ما أحلى الثلج. مين بحب الثلج يكتب لي بالتعليقات، ومين ما بحبه يكتب لي كمان، لأن مين أنا بحب كثير الثلج. ثلج ثلج. خلينا نجي هون، بنفتح هاي الغرفة، بنفتح الغرفة من هون. نرجع هون ناخذ هذا، من هون بنفرجيها حالنا المدرسة الشريرة. هون هون بدك تنتبه لها أكثر أكثر. تعالي تعالي، لا لا مرحبا، أهلا وسهلا، كيف حالك؟ شو الأخبار؟ مبسوطة بالثلج؟ مبسوطة يمكن. والله ما بعرف الصلة لسه بدي اركض من هون يا هون يا من هون يا هون، من هون يا هون. أنا رحت لهون بنشو، هلا بنشو، والله بفرجيكي لا تنفجري فجرتين ينقطع راسك فيهم. مش شوفي أنا نتل، مش شوفي. هلا بس نخلص كل المهمة لأشلف عليكي كيكة يا كيكة. خليكي تركضي ليل نهار تتعبي. والله بريء تموت المدرسة، تخلص منها ومن شرها. لسه كمان بتعاقب الأولاد، بتعمل حالك كتير كويسة. I will make sure you'll never bother me again. نحط القنبلة ببخ من بقى هيك بنلونهم، نروح بسرعة بسرعة بسرعة، بنراقب من هون ايش يحصل. من هون من هون. بس هي تنزل. شوفوا بيطلع أصوات مخيفة من هاللعبة، سمعتوا؟ أنا بحس بيت المدرسة الشريرة مسكون، بس ماله مسكون، هي المسكونة، هي وجسدها والله مسكونة، حاسستها هي وجسدها، ما بعرف مسكونة ما مسكونة، بس مسكونة 100% عن جد، ما بكذب مسكونة. هلا خلينا نشوف، يلا. Have you ever seen a more beautiful Christmas tree? هاي أقوى شجرة عيد ميلاد كريسماس بالعالم. شوف شلون الأشعلة. Why aren't these lights working? ما أحلاها. Oh, let me switch them on. Are you ready to be amazed? تقول استعد استعد يا حبيبي استعد. 1 2 3 go.